هنا عرف ايجل اللي حصل وراح لبتاع المافيا وقتل كل رجالته لحد ما وصل للمعلم. ولما وصل للمعلم قام الراجل بايس على ايده لما عرف اللي عمله. الله يخليك سيبني انا مش ههوب اصلا يمة الهند تاني. قال له النسر بلاش تصحوا البركان اللي هيحرقكم كلكم. وراح الراجل بتاع المافيا متصل بعضو المجلس وقال له انسى موضوع الارض. هل بقى عضو المجلس ده يسكت؟ لا، خدته الشجاعة وراح على بيت النسر وقال له انا هدفع لك كتير، ويا عم كان على الفلاحين هنديهم تلفزيون مع طبق دش وهيسكت. قال له النسر الفلاحين بتاكل من الارض ولكن البوكاست بتاعك مش هياكلهم. انا العضو اتاخد كده وقال له ها هو انت عارف؟ قال له انا عارف، وبلاش تفتح الموضوع تاني بدل ما النار تحرقك انت وكل اهل القرية كمان. ولكن يا جماعة بعد فترة بنشوف ان القصر والمكان اتحول من الاخضر للخراب ده، والموضوع مردوم عليه ومحدش بيتكلم. ولكن اللي هيفجر الكلام والحكاية واللي حصل هو الصحفية دي. لايك بقى لذيذ واشتراك وتعالوا نعرف ايه اللي حصل والبطل ايجل اختفى ازاي. الفيلم موجود على القناة، اعمل لايك واشتراك وخش شوفه.